عاجل وفاة الشاعر اللبناني نسيم العالم. السلام عليكم، في خبر عاجل وردنا للتو. وقبل ما نبدأ الفيديو اللي معانا، أرجو اشتراك في القناة ونفعل زر الجرس وندوس لايك للفيديو ليصلكوا كل جديد من قناتي قناة توتي نيوز. أما عن تفاصيل الخبر اللي معانا فهو خبر وفاة الشاعر اللبناني نسيم العلم. توفى الشاعر اللبناني نسيم العلم بعد صراع مع فيروس كورونا لعدة أيام، وحيث أنه كان في العناية المركزة بسبب حالته تدهورت للغاية. ويعتبر الشاعر نسيم العلم هو من أحد كبار الشعراء المبدعين الذين قاموا بأعمال فنية كثيرة وله بصمة في قلوب الشعب اللبناني. نسيم العلم انه تعاون مع عدد من النجوم اللبنانيين في كثير من الاغاني، ومن ابرزهم الفنان انور الامير والفنان امير يزبك وكمان الفنان ميشيل كوزاي والفنانة سويدة الشمالي والفنانة لورا خليل كمان الفنان ايمن زبيب وغيرهم من الفنانين الكثيرون الذي تعاون معهم. رحم الله الفقيد واسكنه فسيح جناته. وبكده يكون خلص الفيديو اللي معانا، وارجو اشتراك في القناة ونفعل زر الجرس وندوس لايك للفيديو عشان يوصلكوا كل جديد من قناتي قناة توتي نيوز. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.